أول شيء قبل لا أروح للمواضيع المهمة حاوريك المدينة كيف كانت أصلا. تعال اتفرج معاي. هذا المسجد النبوي، وهذا بيت أم المؤمنين حفصة، أم المؤمنين عائشة. هذا البيت اللي يفتح بابه على المسجد، وهذا بيت السيدة فاطمة، وهذا بيت أم المؤمنين سودة، وهذا أم المؤمنين أم سلمة، أم المؤمنين زينب بنت جحش، أم المؤمنين صفية، أم المؤمنين جويرية، أم المؤمنين أم حبيبة. كل بيوت النبي صلى الله عليه وسلم من الجهة تقريبا من الجهة الشرقية. اليوم بيوت النبي صلى الله عليه وسلم لو لاحظت هذا بيت أم المؤمنين عائشة، وهنا الرسول صلى الله عليه وسلم دفن، وصاحبيه سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه، سيدنا عمر ابن الخطاب. هذه البوابة في بيت السيدة عائشة هي البوابة اللي يكون لها مدخل للرسول صلى الله عليه وسلم إلى المسجد النبوي الشريف. المسجد النبوي الشريف طبعا بعد غزوة خيبر وصل مساحته 2500 متر. تعال شوفوا الغرفة دي اللي كان عايش فيها الرسول صلى الله عليه وسلم، أو الحجرة النبوية. تعال نتفرج عليها بدقة متناهية تقريبا حسب المصادر التاريخية. احنا الآن في المسجد النبوي، حندخل من هذا الباب لحجرة السيدة عائشة. طبعا الحجرة هي الفناء اللي احنا فيه الآن، لأنه في حجارة فيسموه حجرة. وهذه الغرفة النبوية. طبعا زي ما انتم شايفين الفناء ده بخصف النخل أطرافه أو السور حقه. نيجي هنا، هذه فوق السطوح اسمها المشربة. الغرفة 5 متر في 6 متر في ارتفاع 2 متر ونص. هنا المشربة اللي الرسول صلى الله عليه وسلم كان يريح فيها، وهي اللي اعتزل فيها نساء شهر كامل، في هذه اللي فوق السطح. معايا نخش الحجرة الغرفة النبوية في الداخل. كل المقتنيات اللي انت حتشوفها هنا لها مصادر تاريخية، ما هي على الفاضي. هذا السرير، هذا الدلو، هذه القصعة، هذه القربة، هذا رف، هذه جرة. شايف الحياة البسيطة اللي كان عايشها الرسول صلى الله عليه وسلم؟ هذه غرفته بحسب المصادر التاريخية. يعني الشباب جلسوا 7 سنين عشان يأكدوا كل معلومة انت تشوفها في الصورة هنا. طبعا انا موقف الفيلم عشان انا اقدر اشرح لك، ولا هو انت لو جيت حتيجي وتخش تقريبا نفس المساحة وفي شاشات تعرض لك بالكامل الحجرة النبوية، بالغرفة، بالفناء ده اللي تشوفه، بالبوابة، كل شيء. رحلة متعة بصرية.